شباب اولى ثانوي، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم مستر جورج حلمي على قناتنا سبوت شانل. ان شاء الله النهارده هنحل مع بعض جايدنج موديل نموذج استرشادي للوزارة سنة 2020، يعني يعتبر لسه جديد. هنحاول نمسك سؤال سؤال ونشوف اشكال الاسئلة دي ازاي، طريقة حلها ازاي، على ما نخلص اسئلتنا نكون كوننا فكرة بسيطة تمام عن طريقة حل او طريقة وضع الاسئلة امتحان نفسه، يعني امتحان الترم بيجي لنا شكله ايه وطريقة حل الاسئلة دي هيكون ازاي. في اخر الفيديو زي ما اتفقنا او بنتفق مع بعض كل مرة، لو في حاجة مش واضحة بالنسبة لكم ممكن تكتبوا لي اسئلتكم او استفساراتكم في الكومنتس اللي على الفيديو، وانا هحاول اجاوب على اسئلتكم دي اول باول. خلونا نبدأ مع بعض ونشوف اول سؤال بيقول لنا ايه. طيب خلينا نبدأ مع بعض. نمبر 1 بيقول لنا ايه؟ What is the number of the atoms in 1 mole of methanol CH3OH؟ تاني، What is the number of atoms؟ هنا عايز number of atoms مش number of moles of atoms. طيب تعال نشوف هنعمل ايه مع بعض عشان نجيب النمبر of atoms في الكومباوند اللي هو اسمه ميثانول و CH3OH. الأول ال CH3OH عايزين نعرف الأول ده كده 1 مول، 1 مول من الميثانول. ال 1 مول من الميثانول ده آسف how many moles of atoms؟ نمسك مع بعض كده واحدة واحدة. أدي الكربون، يعني ال 1 مول من الميثانول في 1 مول كربون. طيب الهيدروجين عندنا 3 هيدروجين، 1 هيدروجين هنا يبقى عندنا كده 4 moles of hydrogen، 4 moles of hydrogen. تمام. طيب يتبقى مين؟ عندنا الأكسجين. الأكسجين عندنا 1 مول of ايه؟ of oxygen، 1 مول of oxygen. يبقى ركز هنا معايا، ده كله اسمه 1 مول of ميثانول. ال 1 مول من الميثانول ده containing 1 مول كربون و 4 مولز هيدروجين و 1 مول أكسجين. تمام؟ طيب يبقى احنا كده ال 1 مول of CH3OH contains 6 moles of atoms، 6 moles of atoms. طب ده المطلوب؟ لا ركز معايا، هو عايز number of atoms مش number of moles of atoms. طيب جميل جدا، يبقى احنا كده عايزين نجيب مين؟ number of atoms، number of particles يعني. طيب number of atoms equal number of moles times Avogadro's number. Number of moles كام؟ 6 times 6.02 by 10 power 23، يعني ده كله equals 36.12 times 10 power 23 atoms. طب هل الريزلت دي موجودة عندنا؟ لا مش موجودة عندنا، بس في واحدة قريبة ليها شوية. ركز كده، عندنا 3.6، يبقى واضح ان احنا ممكن نحرك البوينت خطوة ناحية الليفت سايد، خطوة كده شمال. يبقى equals 3.612 تايمز. ما دام حركنا البوينت خطوة شمال، احنا قلنا بنعمل ايه في الباور؟ بنزود الباور مع الخطوة اللي حركنا خطوة واحدة نزود الباور 1، يبقى 10 باور 24 ايه؟ اتومز. يبقى ادي الانسر بتاعتنا، يبقى نمبر 1 دي. طيب تعال نشوف نمبر 2 بيقول لنا ايه؟ Ammonia gas reacted with oxygen gas according to the following unbalanced equation. يبقى في equation عندنا مش موزونة اللي هي الامونيا NH3 plus oxygen O2. البرودكتس عندنا NO2 نيتروجين دايوكسيد بلس ووتر. تمام. طبعا احنا عايزين نوزنها عشان نعرف number of moles of oxygen. ما انت عشان تجيب النمبر اوف moles of oxygen لازم نعملها ايه؟ نعملها البالانس بتاعتها، لازم نوزنها مع بعض. طيب هنقسم الايكويشن دي نصين، ليفت سايد رايت سايد. الليفت سايد عندنا نيتروجين، عندنا هيدروجين، عندنا اكسجين. النيتروجين هنا 1، الاكسجين 3، الهيدروجين 3، الاكسجين 2. رايت سايد نيتروجين نفس الكلام، هيدروجين واكسجين
النيتروجين هنا 1 اتوم، الهيدروجين 2 اتومز، الاكسجين هنا 2 1 يبقى كام؟ 3 اتومز. طيب يعني نلقي نظره كده سريعه الليفت سايد رايت سايد، واضح ان النيتروجين مبدئيا متظبط. الهيدروجين هنا 3 وهنا 2، الاكسجين هنا 2 وهنا 3. طيب بص معايا، النيتروجين هنا وهنا خلاص نسيبه دلوقتي على جنب. نيجي بقى للاكسجين. هنا الاكسجين موجود في الموليكيول ده بس، هنا الاكسجين موجود في النيتروجين دايوكسيد وموجود كمان في مين؟ في الووتر. فالاكسجين هنا هيلخبطنا شويه، يعني انت لو ظبطت الاكسجين طب انت هتزود هنا ولا هنا؟ فسيب برضو الاكسجين عشان هو موجود هنا في 2 سبستانسز لكن هنا موجود في 1 سبستانس. خلينا بقى نشوف الهيدروجين. الهيدروجين هنا ب 3 والهيدروجين هنا ب 2. طيب عشان نظبط الهيدروجين خلاص هنكتب هنا 2 وهنكتب هنا 3. بقى هنا الهيدروجين بكام؟ 2 باي 3 بقى 6. طب وهنا 3 باي 2 بقى 6. طب كده الهيدروجين ظبط. طب تعال نشوف النيتروجين بقى. هنا النيتروجين بقت 2. طيب هنا 1 فهنكتب من بره كام؟ 2. كده بقى النيتروجين كام؟ 2. تمام. تعالى لي بقى في الاكسجين. هنا الاكسجين زي ما هي 2، هنا بقى عندنا 2 باي 2 ادي 4 اكسجين وادي 3 اكسجين، بقى الاكسجين هنا كام؟ 7. تمام؟ نشوف بقى الاكسجين حكايته ايه. هنا 2 وهنا 7. بس ركز بقى معايا. الاكسجين هنا 2 وهنا الاكسجين ده موليكيول O2. طيب عشان نظبط الاكسجين في الناحيتين خلاص، في الناحيتين ركز معايا. الرقم ده اللي هو ال 7 ده هتكتبه لي عند الموليكيول ده يبقى 7 O2. كده بقى عندك كام اكسجين؟ 7 باي 2 بقى عندنا كام؟ 14 اكسجين اتومز. 14 اكسجين اتومز. يعني هنا بقى 14. ركز معايا هنا كام؟ 14. طب وهنا 7. عشان نوصل ال 7 لل 14 فاحنا محتاجين نضاعف ال 7، نعملها دبلنج. هنضاعف ال 7 دي ازاي؟ هنا في اكسجين وهنا في اكسجين، الكوفيشنت هنا 2 والكوفيشنت هنا 3. فال 2 دي هنضاعفها تبقى كام؟ هتبقى 4. تمام؟ ال 2 هتبقى 4. طب وال 3 هنضاعفها تبقى كام؟ تبقى 6. ركز معايا. يبقى هنا ال 7 دي عشان نوصلها لل 14، ما هي ال 7 عشان توصل ل 14 نعملها ايه؟ باي 2 صح؟ باي 2. يعني انت ضاعفتها، فانت هتضاعف الكميات اللي فيها الاكسجين. هنا في اكسجين وهنا في اكسجين خلاص؟ هنا كانت 2 خليناها 4 وهنا كانت 3 خليناها 6. طب تعالى نعد كده مع بعض. الاكسجين هنا 4 باي 2. 4 باي 2 كده ادي 8 اكسجين. تمام؟ و6 اكسجين يبقى كده كام؟ 14 اكسجين. يبقى الاكسجين اتظبط هنا واتظبط هنا. طيب الهيدروجين بقى هنا 6 باي 2 الهيدروجين بقى 12. تمام؟ طب روح هناك بقى الهيدروجين هنا 2 باي 3 6 يبقى دي عشان نوصلها ل 12 نخليها كام؟ هنخليها 4. هنخليها 4. يبقى 4 باي 3 بقت كام الهيدروجين؟ بقت 12. الهيدروجين اتظبط. تمام. النيتروجين بقى هنا عندنا 4 ان 4 نيتروجين. النيتروجين بقى 4 وهنا ادي النيتروجين بقى كام؟ بقى 4. تمام؟ يبقى الايكويشن عندنا الكوفيشنتس اللي احنا كتبناها عشان نعملها بالانسنج 4 7 4 6. 4 7 4 6. يبقى هو بيقول لنا ايه؟ What is the number of moles of oxygen in the balanced equation؟ طبعا ادي الاكسجين اهو. عندنا كام مول؟ 7 مولز. 7 مولز. طيب number 3. Heating iron pyrite ore is represented by the following unbalanced equation. نفس الفكرة. Which of the following choices represents the coefficients of the reactants and the products respectively؟ احنا عايزين coefficients، عايزين نوزن الرياكشن اللي عندنا او الايكويشن اللي عندنا. طب نكتبها مع بعض. FeS2 plus O2 SO2 plus Fe2O3. نقسم كده الصفحة بتاعتنا نصين. هنا عندنا ايرون Fe وعندنا سلفر وعندنا اكسجين. نعدهم كده مع بعض. الايرون 1، السلفر 2 اتومز، الاكسجين 2 اتومز. الناحية الثانية عندنا ايرون نفس الكومبوننتس في الليفت سايد هي الكومبوننتس في الرايت سايد. مع اختلاف طبعا نمبر اوف اتومز. هنا 2 السلفر 1، الاكسجين هنا 2 وهنا 3 يبقى كام؟
5 oxygen atoms. هنا مفيش ولا حاجه من الثلاثه متظبطين. تمام؟ طيب نبدا ايه بقى مع بعض. الايرون هنا ب 1، الايرون هنا ب 2. عشان نظبط الايرون هنكتب من بره هنا كام؟ 2. بقى عندنا كام ايرون؟ 2. تمام. شوف السلفر هنا عندنا 2 باي 2 يبقى 4 سلفر، 4 سلفر. هنا 1 سلفر يبقى نعمل ايه؟ هنكتب 4 قبل السلفر. تمام؟ طيب يبقى عندنا كام سلفر؟ 4 سلفر. ماشي. طيب نشوف الاكسجين بقى. الاكسجين هنا 2. طب الناحيه الثانيه رايت سايد 4 باي 2 ادي كده 8 اكسجين. وهنا 3 يبقى كام اكسجين؟ 11. يبقى المشكله حاليا عندنا فين؟ في الاكسجين. طيب ركز بقى معايا، هنعمل او هنكرر نفس اللي عملنا فوق. هنا الاكسجين موليكيول لوحده، موليكيول لوحده AO2. طيب يعني كام اتوم؟ 2 اتومز. هنا الاكسجين هنا في الكفه دي كلها في الرايت سايد 11 اتومز. فانت ال 11 دي هتكتبها لي قبل الاو 2 اهي 11 O2. كده بقى عندك كام اكسجين اتوم في الليفت سايد؟ 11 باي 2 كام؟ 22 اتومز. 22 اتومز. حلو. عشان نوصل ال 11 دي لل 22 زي الليفت سايد فاحنا محتاجين نضاعف ال 11. يعني هنعمل كام؟ باي 2. تمام؟ طيب هو الاكسجين موجود عندك في الرايت سايد هنا اهو في الناحيتين او في التو كومباوندز، اسف، في التو كومباوندز. هنا في اكسجين وهنا في اكسجين. فاحنا هنضاعف الكوفيشنتس عشان نضاعف ال 11. ركز معايا. نخليها 22 زي الليفت سايد. فال 11 دي باي 2. طيب هو الاكسجين اللي احنا هنضاعفه ده موجود في الكف في الناحيتين او في التو كومباوندز دول. فاحنا هنضاعف الكوفيشنتس. هنا ال 4 هنخليها 8. تمام؟ ال 4 هنخليها 8. طيب وهنا 1 قبل الايرون اوكسايد هنخليه ايه؟ 2. طب عد بقى معايا كده. كده 8 باي 2 كام؟ 16. و2 باي 3 6. 6 بلس 16 equals كام؟ 22. الحمد لله كده الاكسجين اتظبط. طيب نمشي مع بعض بقى نشوف نراجع كده على الباقي. الايرون هنا 2 خلاص، بس اسف الايرون هنا 2 باي 2. 2 باي 2 يبقى الايرون هنا كام؟ 4. الايرون في الليفت سايد 2 يبقى هنخلي ال 2 دي كام؟ هنخليها 4. تمام؟ هنخلي ال 2 دي 4. يبقى عندنا كام ايرون؟ 4. الايرون هنا 4 والايرون هناك 4. الايرون اتظبط. نشوف السلفر بقى. السلفر 4 باي 2. 4 باي 2 يبقى كام؟ 8. هنا 8 سلفر هنا اتظبطت لوحدها على طول. يبقى الكوفيشنتس عندنا 4 11 8 2 4 11 8 2. دي الكوفيشنتس عندنا اللي هو الايه؟ تشويس او الاختيار دي عندنا هو الصح. تمام؟ طيب نمبر 4 بيقول لنا ايه؟ Doctors advise taking vitamin C اللي هو الاسكوربيك اسيد C6H8O6 to avoid catching cold. What is the number of moles of vitamin C in 528 gram sample? يبقى هنا احنا محتاجين نعرف النمبر اوف مولز. عشان نجيب النمبر اوف مولز هنحسب الاول المولر ماس. مولر ماس اوف فيتامين سي اللي هو C6H8O6. طبعا الكربون ب 12 يبقى 12 تايمز 6 بلس الهيدروجين ب 1 يبقى 1 تايمز 8. الاكسجين 16 دي كلها اتوميك ماسس طبعا بتبقى كلها المفروض جيفن طبعا شايفينها في السؤال اهي يبقى 16 تايمز 6. كل ده بالكالكوليتر هيطلع كام؟ 176 جرام بير مول. كده جبنا المولر ماس للفيتامين سي. بقى نجيب النمبر اوف مولز. نمبر اوف مولز احنا عارفين القانون اللي هو ماس اوفر مولر ماس. ماس اوفر مولر ماس. الماس مديهولنا في البروبلم 528 جرام. المولر ماس لسه مطلعينه حالا 176. بالكالكوليتر على طول تطلع لي 3 مولز. يبقى النمبر اوف مولز 3 مولز اللي هي choice B. طيب نمبر 5 بيقول لنا ايه؟ which of the following turn the color of litmus indicator into blue. litmus indicator into blue لا يحول blue اكيد يبقى اللي هو has basic effect اللي هو البيز. هندور على البيزس هنا.
الفينيجر اسيد. البيكنج صودا طبعا ده الصوديوم بايكربونات ده بيز خلاص او هذا بيزك ايفكت. الاورنج جوس اسيد. السوفت درينكس فيها تو اسيدز كربونيك اسيد وفوسفوريك اسيد، يبقى الوحيده اللي هتنفع اللي هي بي البيكنج صودا اللي هي الصوديوم بايكربونات. طيب نمبر 6 acids are the main cause of the corrosion of teeth enamel. ركز معايا، الاسيدز هي السبب الرئيسي لعمليه بتحصل كده في مينا الاسنان اسمها كروجن التآكل، يعني الاسيدز هي بتسبب تآكل في مينا الاسنان. So calcium monophosphate which is found in the teeth enamel. الاسنان او مينا الاسنان دي الماده اللي اسمها مينا الاسنان دي فيها كالسيوم مونوفوسفيت، تمام؟ بيدخل عليها الاسيدز بتسبب تآكل خلاص لمين؟ للتيث انامل. يبقى الكالسيوم مونوفوسفيت اللي هو المكون او مركب من ضمن مركبات التيث انامل ده عباره عن ايه؟ بيزك ولا امفوتيريك ولا اسيديك ولا نيوترال؟ بيزك يعني ماده قاعديه، امفوتيريك معناها متردده، اسيديك حامضيه، ولا نيوترال متعادله. ما دام الاسيدز هي اللي بتسبب تآكل المينا بتاعت الاسنان التيث انامل، والتيث انامل دي فيها كالسيوم مونوفوسفيت، يبقى اكيد الاسيد دي بتعمل رياكشن تفاعل مع الكالسيوم مونوفوسفيت اللي هو اصلا بيز فبتسبب التآكل ليه. يبقى الكالسيوم مونوفوسفيت ده بيز او بيزك سبستانس. يبقى نمبر 6 بي. نمبر 7 which of the following acids doesn't form acidic salts؟ مش بيكون acidic salts. طيب هو بصراحه السؤال ده فيه يعني اجابتين ينفعوا. احنا يعني مش هيكون acidic salts يبقى اكيد ويك اسيد، حمض ضعيف. فالفوسفوريك اسيد ده ويك اسيد، والكربونيك اسيد ويك. فالاجابه يعني نمبر 7 تحتمل الاجابتين دول. طبعا الهيدروكلوريك سترونج والسلفوريك اسيد سترونج، لكن يعني هو بالنسبه للمعلومه دي مش عندك في كتاب الرسم، لكن تبقى عارف كده ان الكربونيك اسيد ويكر ذان فوسفوريك اسيد. يعني خلي المعلومه دي معاك واعرفها كويس قوي ان الكربونيك والفوسفوريك الاثنين اسيدز ضعيفه ويك اسيدز، لكن الكربونيك مور ويكر ذان ايه؟ فوسفوريك اسيد، فهنختار كربونيك اسيد. طيب نمبر 8 بيقول ان ايه؟ 4 bakers each of them contains 500 milliliter of water and the amount of sugar present in each of them is different as shown in the opposite table. طيب يعني عندنا 4 bakers فيهم نفس كميه الميه يعني نص لتر هاف لتر اللي هي 500 مللتر. ضفنا شوجر في كل بيكر من 4 bakers دول. Which of these bakers contains a saturated solution؟ طبعا الساتوريتد solution اللي هو المحلول المشبع انتوا عارفين كويس قوي ان احنا كل ما بنضيف more solute بيحصل لها precipitation بتترسب. فاحنا البيكر نمبر 1 ضفنا له زي ما شايفين 150 جرام شوجر، الثاني 250 جرام، الثالث 450 جرام شوجر، الرابع هاف جرام شوجر. لو بصينا للفور بيكرز هنلاقي ان نمبر 3 هو اللي حصل precipitation ترسيب للايه؟ للشوجر، اترسب الشوجر الزياده. يبقى نمبر 3 هيبقى مين؟ اللي هو الساتوريتد ايه؟ ساتوريتد سوليوشن. باعتبار ان الفور بيكرز containing the same او equal amount of ايه؟ of solvent اللي هي الووتر. خلاص فانت شوف الكميه الاكثر من الشوجر، وفي نفس الوقت باينه في الصوره ان حصل precipitation للايه؟ للشوجر. طيب نمبر 9 aluminium reacts with hydrochloric acid according to the equation 2Al plus 6HCl gives Al2Cl6 plus 3H2. What is the mass of hydrogen produced from the reaction of 25 gram of aluminium with excess of hydrochloric acid؟ طيب نحدد الاول الهدف بتاعنا، ايه المطلوب مني؟ هو عايز mass of hydrogen، تمام؟ ركز معايا، عايز mass of ايه؟ hydrogen. فين الهيدروجين؟ اهو. طيب produce from the reaction of 25 gram of aluminium. يبقى الجيفن او المعلومه اللي مديها لي في البروبلم 25 gram of aluminium. فين الالومنيوم؟ ادي الالومنيوم. طيب with excess of hydrochloric acid دي طنشها خالص. كلمه excess of يعني في زياده من الهيدروكلوريك اسيد. هنا احنا الهدف بتاعنا محدد، هو عايز mass of مين؟ هيدروجين.
تمام، ومدينا الماس اوف مين؟ اوف الومنيوم. فالريليشن اللي هنكتبها مع بعض هتكون بين الهيدروجين والالومنيوم. هناخد الهيدروجين والالومنيوم زي ما هم بنفس الكميات بتاعتهم في الايكويشن، هننزل بيهم في الريليشن بتاعتهم. يبقى هنا 2Al produces قد ايه هيدروجين؟ 3H2. طيب الاتوميك ماس للالومنيوم 27. تعال نشوف مع بعض ال 2Al. 2 by 27 equals 54 جرام. يبقى 54 جرام من الالومنيوم المفروض produces كام؟ الهيدروجين 1 ودي H2، يبقى الهيدروجين هنا 2 وهنا 3 مولز من الهيدروجين، يبقى 3 by 2 equal 6 جرام. يبقى المفروض كل 54 جرام من الالومنيوم gives 6 جرام of hydrogen. طيب الجيفن ايه بقى في البروبلم؟ ركز كده مكتوب ايه في البروبلم؟ يبقى 25 جرام 25 جرام الومنيوم gives كام هيدروجين؟ قد ايه هيدروجين؟ ماس اوف هيدروجين هتبقى كام؟ هنا ماس اوف هيدروجين equals 6 times 25 divided 54 equals 2.8 جرام. 2.8 جرام اللي هي هتبقى طبعا choice دي. كده احنا جبنا مين؟ mass of hydrogen. Number 10. The following reaction was carried out using 5 gram of each reactant. طيب احنا هنا عندنا كام reactant؟ ركز معايا. ادي 1 وادي 2 وادي 3. عندنا 3 reactants. What is the limiting reactant؟ هو هنا عايز يحسب مين الليميت، او نتعرف مع بعض على الليميتنج reactant. مين في الثلاثه دول limiting reactant؟ يعني ايه limiting reactant؟ هي السبستانس اللي هي consumed completely، اللي استهلكت كامله خلاص في الكيميكال رياكشن ده، او في نفس الوقت اللي هي gives the little او less amount of product. السبستانس بتدينا اقل كميه من البرودكت. طيب احنا كنا متعودين ان الليميتنج رياكتنت يعني بيحاول يبقوا 2 رياكتنتس خلاص، ونشوف مين فيهم الكميه اللي استهلكت او استهلكت خالص. يعني هنا 3 رياكتنتس، فهنا محتاجين نعمل 3 ريليشنز بين كل رياكتنت زي ما اتفقنا قبل كده مع اي برودكت. هنختار برودكت، اسهل برودكت او اقرب برودكت عندنا هيبقى الايه؟ هيبقى الووتر. احنا بنختار برودكت واحد، نعمل ريليشن من كل رياكتنت مع نفس البرودكت، تمام؟ اللي هو الايه؟ اللي هو الووتر. طيب يبقى عندنا ال 2KMNO4 مع الووتر 8H2O، وعندنا ال 5HG2Cl2 مع نفس البرودكت 8H2O، وعندنا هيدروكلوريك اسيد 16HCl مع برضو 8H2O. طبعا هي مش بتدينا الاتوميك ماسز، فاحنا ايه يعني هنكتبها مع بعض عشان هنشتغل بيها دلوقتي. البوتاسيوم 39، وعندنا المنجنيز Mn55، طبعا المفروض الحاجات دي تبقى جيفن، وعندنا الاكسجين 16، وعندنا الهيدروجين 1، والميركوري 80، والكلورين 35.5. دي كده الاتوميك ماسز، تمام؟ هنحتاجها. طيب تعالوا نشوف مع بعض المولر ماسز بقى لكل كومباوند. البوتاسيوم بيرمنجانيت اللي هو KMNO4، نحسب مع بعض المولر ماس. بوتاسيوم 19 البوتاسيوم 39 بلس 55 بلس 16 باي 4، ده هيطلع كام؟ 158 جرام بير مول. طيب الميركوريك كلورايد HG2Cl2، احنا بنجهز بس المولر ماسز الاول عشان ايه؟ نعوض بيها على طول. ال HG ب 80 يبقى 80
by 2 plus chlorine 35.5 by 2 دي كده equals 231 جرام per mole. تمام. ال HCl يبقى 1 plus 35.5 يعني 36.5 جرام per mole. والبرودكت اللي عندنا هي الووتر H2O 1 by 2 plus 16 يبقى 18 جرام per mole. تمام. مين دول؟ دول كلهم مولر ماسز، مولر ماسز لمين؟ للفور كومباوندز اللي احنا هنشتغل بيهم دلوقتي. طب تعالى بقى نعوض مع بعض. 2KMnO4 ال KMnO4 اللي هو البوتاسيوم بيرمنجانيت 158 يبقى 2 by 158 equals 316 grams. 316 grams gives طبعا هنا 8 times 18 144 grams. يعني المفروض كل 316 grams produces 144 gram of water. البروبلم هو قال ان الكميه واحده 5 جرامز اهي، 5 جرامز لكل الرياكتنت، يعني هنا 5 جرامز 5 جرامز 5 جرامز، يبقى 5 جرامز produce كام؟ يبقى هنا mass of water H2O equals 144 by 5 over 316. دي بالكالكوليتر تطلع 2.27 جرام. دي كده mass of water produced by potassium permanganate. تعال نشوف الجزء الثاني. mercury chloride هنا 5 باي الميركوري كلورايد طلعنا بكام؟ 231 equals 1155 جرام. خلاص المفروض دي بروديوس بتنتج كام؟ 144. خلاص دي ثابته بقى، هي الوتر اهي، هي هنا 144 جرام. يبقى ال 5 جرام بروديوس كام؟ يبقى هنا mass of water equals 144 times 5 over 1155 equals 0.62 grams. تمام؟ دي كده mass of water produced by mercury chloride. طيب نيجي بقى النمبر 3 الهيدروكلوريك اسيد مع الووتر. هنا 16 by 36.5 تبقى 584 جرام produces نفس الفكرة 144 جرام of water. يبقى ال 5 جرام produces كام جرام من water؟ يبقى mass of water equals 144 times 5 over 584 equals 1.23 جرام. طيب ركز بقى معايا كده. هنا mass of water produced water هنا 2.2 0.6 1.2. يبقى أقل كمية في الثلاثة اللي هي produced by mercury chloride. يبقى limiting reactant عندنا اللي هو Hg2Cl2. يبقى choice دي عندنا هو limiting reactant. طيب number 11 بيقول لنا in the opposite equation
HF اللي هو hydrogen fluoride plus water giving hydronium ion plus fluoride ion. Which of the following is correct؟ مين من الفور sentence دول صح؟ طبعا هنا الايكويشن بتكلمنا عن ال description of acid and bases according to Bronsted and Lowry theory. بالنسبة لنظرية Bronsted Lowry اللي هي مين donates بيتبرع أو بيمنح positive protons ومين اللي accept ال positive protons. طيب فهنا عندنا ال HF plus H2O. البرودكتس عندنا H3O positive plus fluoride ions negative. ركز بقى كده، ال HF وال H2O مين فيهم اللي سلف مين هيدروجين؟ ركز في الاثنين دول، مين سلف مين هيدروجين؟ هتعرف منين؟ بص على الناحيه الثانيه كده، ال H2O دي اتحولت ل H3O خلاص؟ وال HF اتحولت لايه؟ ل F. يبقى واضح ان ال HF الهيدروجين فلورايد هو اللي سلف، هو اللي دونيتس هيدروجين او بروتون بوزيتيف بروتون لمين؟ للووتر. فهنسمي الهيدروجين فلورايد ده ايه؟ برونشتد اسيد. اللي بيسلف الهيدروجين بنسميه برونشتد اسيد، ده من وجهه نظر برونشتد لوري. والووتر هنا هنسميها برونشتد ايه؟ بيز، لان هي اللي ايه؟ اكسبت، استقبلت الهيدروجين ده. طيب الناحيه الثانيه بقى، ال HF اللي تحول لفلورايد ايونز بنسمي الفلورايد ايونز دي خلاص بنسميها conjugate ايه؟ بيز، conjugate بيز. وهنسمي الهيدرونيوم ايون دي conjugate ايه؟ conjugate acid. تمام؟ طيب نراجع بقى اختياراتنا كده. هل H2O represents the base؟ ماشي. وال HF represents the conjugate acid؟ ال HF conjugate acid؟ لا. ال H2O represents the acid؟ لا. HF represents the acid. تمام. والفلورايد ion represents the conjugate base؟ طبعا دي تنفع. HF represents the base؟ طبعا ما تنفعش. يبقى الوحيدة اللي تنفع فيهم اللي هي choice C. طيب number 12 بيقول لنا ايه؟ An ionic compound composed of 29.08% of sodium, 40.56% of sulfur, and 30.36% of oxygen. What is the formula of sulfur ion in this compound? طيب الأول عشان نعرف الفورمولا of sulfur ion في الكومباوند لازم نعرف الأول what is the molecular formula of this compound. الكومباوند ده ايه الموليكولار فورمولا بتاعته؟ شكله ايه؟ هو مكوناته ايه؟ عندنا الأول الصوديوم Na، وعندنا السلفر S، وعندنا الاكسجين O. طيب اول حاجه الماس، احنا عشان نجيب الموليكيولر فورمولا هنمشي مع بعض الخطوات دي. الماس هنتعامل مع البرسنتج اللي هي اداها لنا في البروبلم دي اللي هي الماس، هنعتبرها الماس طبعا. تمام؟ يبقى هنا 29.08 والسلفر 40.56 والاكسجين 30.36. ده مين؟ ماس. طيب الاتوميك ماسز او المولر ماسز ده لنا فين؟ اهي الصوديوم 23، السلفر 32 والاكسجين كام؟ 16. من الماس والمولر ماس ممكن نجيب ايه؟ number of moles mass over molar mass. يعني 29.08 divided 23 يبقى number of moles 1.26. هنا 40.56 divided 32 برضو 1.26. وهنا 30.36 divided 16 تطلع 1.89. طبعا النمبر اوف مولز مش هينفع نتعامل معاها بالديسيمال كده، ركز معايا. احنا عايزين نجيب الموليكيولار فورمولا، فاحنا محتاجين نعرف النمبر اوف مولز. طبعا النمبر اوف مولز هنا طلعت لنا بالديسيمال. طيب فهنجيب حاجه بعد كده اسمها مول ريشيو. المول ريشيو بنعمل ايه؟ بنختار lowest value، اقل قيمه في الثلاثه، يعني 1.26 1.89. فاقل قيمه اكيد اللي هي 1.26 خلاص، دي او دي طبعا. طب عشان نجيب المول ريشيو هنعمل ديفيجن للنمبر اوف مولز.
في كل واحده فيهم divided lowest value، divided اقل واحده فيهم. فهنا 1.26 divided 1.26 equals 1. هنا 1.26 divided 1.26 برضه equals 1. هنا 1.89 divided 1.26 equals 1.5. ما زالت النمبر اوف مول او المول ريشيو عندنا هنا 1، عندنا هنا 1، عندنا هنا 1.5. 1.5 ديسيمال برضه. عشان نخلص من موضوع الديسيمال نحولها لانتجر نمبر هنعمل هنا باي 2 باي 2 باي 2. فيبقى المول ريشيو هنا 1 باي 2 equals 2، 1 باي 2 equals 2، 1.5 باي 2 equals كام؟ equal 3. اللي احنا جبناها دلوقتي دي اسمها مول ريشيو، دي نسب المولز في كل او لكل اتوم جوه الايه؟ جوه الكومباوند، جوه الكومباوند. فهنا الكومباوند عندنا مين بقى؟ Na2S2O3. هو طالب مني ايه؟ What is the formula of sulfur ion؟ فين بقى؟ الكومباوند ده مقسوم نصين اهو. عندنا هنا صوديوم ايونز، والاس2او3 دي اسمها السلفر ثايوسلفيت، ثايوسلفيت ايونز، ده اسمه ثايوسلفيت. طيب لما نيجي نحول او نفك الكومباوند الايونز يبقى عندنا 2Na بوزيتيف لان الصوديوم مونوفالنت. طب والثايوسلفيت يبقى هنا الاس2او3 لازم يكون البوزيتيف تشارجز هنا في الكاتاينز ايكوال النيجاتيف تشارج هنا. طيب ما دام هنا 2 بوزيتيف يبقى الناحيه دي لازم يكون نيجاتيف 2. يبقى الثايوسلفيت او السلفر ايون المكتوب قدامكم ده خلاص هيكون مين؟ S2O3 خلاص. والتشارج اللي هي اللي على الايون ده يبقى نيجاتيف 2. تمام. يبقى نمبر 12 هنختار ايه؟ طيب نمبر 13 بيشوف يقول لنا ايه؟ The following 5 incomplete equations represent neutralization reactions of acids with bases in aqueous solution. What is the choice which represents the equation represented by the ionic equation H positive plus OH negative gives water. طيب يبقى عايزين نعرف انهي equation من الخمسه دول. هيبقى النت ionic equation في الاخر خالص H plus OH gives H2O. طب نمشي كده مع بعض واحده واحده. اول حاجه CH3COOH plus NOH. ال CH3COOH ده weak acid وال NOH strong. هنا weak مع strong ما ينفعش. تمام. طيب HNO3 ده strong acid مع weak base ما تنفعش. H3PO4 ده weak acid مع BaOH strong base ما ينفعش. weak مع strong ما ينفعش. HCl ده strong acid تمام مع بوتاسيوم هيدروكسيد ده strong base ينفع طبعا. H2CO3 weak acid مع LiOH strong base ما ينفعش. يبقى الوحيده اللي تنفع عندنا السترونج مع سترونج اللي هي الهيدروكلوريك اسيد او هيدروجين برايد HCl بلس KOH هدينا KCl بلس H2O. طبعا لما نحولها لايونيك ايكويشن يبقى H positive بلس Cl negative بلس K positive بلس OH negative. خلاص هنا K positive بلس Cl negative والووتر ما بتتفكش زي ما احنا عارفين. هنضيع الايونز المتشابهه مع بعض في الطرفين Cl مع K. هنا Cl مع K هيتبقى لنا في الاخر H positive بلس OH negative produces سوري انا كاتب هنا H2O اسف H2O اللي هي الووتر. تمام. دي اللي هي النت ايونيك ايكويشن. جت منين؟ سترونج اسيد HCl مع سترونج بيز اللي هو KOH.